تزخر السعودية بالعديد من الفرص التجارية والاستثمارية. موقعها الجغرافي، أجواؤها، إرثها وتراثها، شعبها، مواردها الطبيعية، حتى ترابها ثروة. صنعت السعودية خلال العقود القليلة الماضية إمبراطورية نفطية هائلة، على رأسها شركة تعد أضخم شركة في تاريخ البشر تقييماً. ساعدت هذه الإمبراطورية على تعزيز الموقف السياسي السعودي في كثير من الأحيان، لكن في ظل تذبذب الأسعار ورغبة المملكة في حجز مكان ريادي لها في مستقبل التواجد العالمي لتصبح ضمن أكبر 15 اقتصاد عالمي بحلول 2030، كان لا بد من تعظيم مواردها غير النفطية عبر خطة تحول تاريخية تعتمد على الاستثمار والصناعة والسياحة. هذه الخطة الطموحة والتي يجري تنفيذها على قدم وساق تعتبر استحقاق سعودي يليق بمكانتها وأهميتها كدولة محورية في محيطها. وأثبتت الوقائع أن السعودية إذا عطست سيصاب الشرق الأوسط بالزكام مباشرة. لنأخذ بعض الأمثلة على ذلك. ملفات كريستوف. في بدايات أزمة كورونا برزت أزمة منتجات الخضار في الكويت وأصبحت حديث المجتمع، وفي نفس التوقيت كانت الفواكه ترمى بالحاويات في جازان والخضار ترمى في صحراء القصيم بسبب تكدس المحاصيل. هذه المزارع تبعي تبع أبو منصور، الآن الفراولة مثمرة عندي إنتاج خيالي، يعني البيت الواحد ينتج حوالي 6000 باكت، الآن ما أدري أين أوديها. وفي غضون أيام تنفرج الأزمة بوصول شاحنات محملة بالمنتجات الزراعية لسد النقص قادمة من السعودية ودول خليجية أخرى. وفي الربع الأول من 2021 عانت الأردن من نقص إمدادات الأكسجين، وأدت هذه الأزمة إلى الإطاحة بوزير الصحة. وما هي إلا أيام وتعلن السعودية تلبية النداء لتغطي النقص، ويصدر بيان أردني رسمي يشكر المملكة على مواقفها المعهودة. خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وجه مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية بالمساهمة بسد الاحتياج من الأكسجين الطبي لوزارة الصحة الأردنية. ومنذ عدة سنوات تناقل السعوديون أخبارا استمر تداولها لفترة من الزمن عن قطع المملكة شوطا كبيرا لتحقيق الاكتفاء الذاتي من إنتاج الروبيان، ومن ثم البدء في تصديره إلى كل من اليابان والصين وسنغافورة. وبعد ذلك أيضا تداولوا أخبارا وبكل فخر عن وجود منتج تجزئة سعودي على أرفف المتاجر الأمريكية. جميعنا يتذكر تجربة العلامة التجارية لشركة المراعي بعد مقاطعة دول الرباعي لقطر، وكيف أن تداول اسم العلامة التجارية خلق شعورا بالنقص في الإمداد الغذائي وشكل ضغطا شعبيا كبير. اضطرت بسببه الحكومة القطرية إلى جلب الأبقار على متن الطائرات والاحتفال بها في الشوارع ليراها الناس، ويخفف من حدة الضغط الإعلامي حول أهمية نقص الألبان ومشتقاتها، على الرغم من أن المقاطعة أثرت على قطاعات عسكرية وخدمية أخرى أكثر تأثيرا من شركة المراعي السعودية. المقاطعة الشعبية للمنتجات الاستهلاكية التركية سببت خللا كبيرا في الموازين التجارية، اضطرت بسببها الحكومة التركية إلى شن الحملات تلو الأخرى ضد هذا القرار الشعبي، وبدأت في رفع القضايا، في حين أن المنظمات التجارية داخل تركيا اضطرت لإطلاق النداءات المليئة بالرجاء والأمل بسبب ما تواجهه من مخاطر إفلاس وتكدس للبضائع. Nedenle bizim insanlarımız, iş insanlarımız, ticaret yapan insanlarımız bu Suudi Arabistan işinden oldukça zarar ediyordu. هذه قصص مختصرة توضح مدى أهمية الصناعة والتجارة على خارطة العلاقات الدولية، رغم أنها على نطاق بسيط جدا وبمستوى منتجات زراعية وطبية واستهلاكية، لكنها أثارت مجتمعات وأطاحت بوزراء وحركت منظمات، وأخرى خلقت شعورا بالفخر وأصبحت حديث الإعلام المحلي. أما على مستوى المنتجات الاستراتيجية وتأثيرها على خارطة الحروب والاستعمار، هنا مثال حي مستوحى من حاضر المنطقة حيث الأزمة الليبية. فالمناطق التي تقع تحت سيطرة محور الجيش الوطني الليبي المناوئ لحكومة السراج تعاني من ضعف في البنية التحتية والإعلام وشبكات الاتصال والإمداد الطبي والتقني وصولا إلى الدعم العسكري واللوجستي، بينما حكومة السراج
تلقت من إيطاليا وتركيا مئات الخدمات التي يقودها القطاع الخاص الإيطالي والتركي في الصناعة والتجارة والخدمات اللوجستية. فالقاعدة العسكرية تبنى خلال 21 يوما بمهاجعها ومهابطها وأنظمة اتصالاتها. والإعلام الحكومي الليبي برز مؤثرا في فترة قصيرة عبر حسابات موثقة لأعضاء الحكومة على منصات تويتر وفيسبوك، بالإضافة إلى قنوات بث وبرامج يوتيوب وشبكات رقمية إخبارية لنقل التقارير من الميدان، وبما يؤثر على سير المعارك الميدانية والقرارات التفاوضية، وكذلك فيما يخص شبكات الاتصال والمباني والجسور والمدارس، وحتى قطاع الترفيه وما يشمله من المقاهي والمطاعم والتي تزايد افتتاحها في مناطق حكومة السراج. هذا الحراك التنموي خلق شعورا بالتراجع واليأس والإحباط لدى سكان المناطق التي تقع تحت سيطرة حكومة خليفة حفتر. رأس الحربة في هذا الحراك هو القطاع الخاص، والذي جيء به ليقدم خدماته إلى ليبيا بمقابل مالي يصل إلى مليارات الدولارات، وبعقود تمتد إلى سنوات طويلة أشبه بالاستعمار الحديث، حتى لو تعاقبت عليه الحكومات المختلفة. وأما التجارب التاريخية فهي خير شاهد وخير معين لفهم توجهات السياسيين وتحركاتهم. ففي القرنين 18 و19 كان الأوروبيون يرددون قول القائد العسكري الفرنسي نابليون بونابرت: دعوا التنين نائما، ويقصدون بذلك الصين، إدراكا منهم لحجم القدرات البشرية والموارد الطبيعية ومستقبلها المؤثر على الصعيد السياسي في حال نهضت اقتصاديا. أثناء الحروب التجارية الاستعمارية الكبرى لا يمكن نسيان كيف استخدم الأوروبيون مواد مخدرة كالأفيون لتحويل الشعب الصيني حينها إلى مدمنين من أجل السيطرة عليه، إلى أن الصينيين أدركوا حجم المؤامرة فحولوا ضعفهم إلى انتصار، ورموا عن أكتافهم رداء الهزيمة وتوجهوا إلى ثورة صناعية غير مسبوقة. كما طبقوا بعد الحرب العالمية الثانية برامج الخطط الخمسية ليتحولوا اليوم إلى أكبر مهدد لسياسات الولايات المتحدة الأمريكية في العالم، وبسبب قوتهم الاقتصادية وتفوقهم الصناعي. فلا يتوجه الصينيون إلى منطقة إلا ويقلق قادة الولايات المتحدة الأمريكية. But, we don't get moving, they're gonna eat our lunch. We invest a lot of money. They're investing billions of dollars in dealing with a whole range of issues that relate to transportation, the environment, and a whole range of other things. So we just have to step up. اليوم العالم العربي وبقيادة السعودية يشهد بذرة تحول شبيهة بالتجربة الصينية، من حيث مجابهة خطط إضعاف المنطقة من قبل قوى إقليمية ودولية تعمدت نشر الإرهاب والمخدرات والإحباط والحروب حتى لا تنهض وتنافس. بذرة التحول نشأت في السعودية عبر رؤية 2030 وبرامجها المصاحبة، مثل برنامجي صنع في السعودية وبرنامج شريك، والهادفين إلى تمكين القطاع الخاص ليكون رافدا من روافد الإيرادات غير النفطية، وأيضا ليوسع المجال الحيوي عبر التنمية داخليا وخارجيا. هذا الأمر سيؤدي إلى تكامل إيكولوجي حتمي مع دول عربية أخرى. فمن يعاني مثلا من نقص المياه ستكون شركة تحلية المياه في السعودية، والمعروفة أنها صاحبة أكبر رقم في تحلية المياه عالميا، هي التي سيقدمها صانع القرار السياسي على طاولة مفاوضاته مع الدول الأخرى. وكذلك الأمر بالنسبة للغذاء والتجارة والتقنية والخدمات اللوجستية وغيرها الكثير من القطاعات التي سيتم نمذجة خدماتها ليسهل بيعها ونقل فروعها ومنتجاتها إلى الدول المستهلكة. وهذا هو الدور الطبيعي لدولة محورية بحجم المملكة العربية السعودية في محيطها. ما ذكرته هنا عن أهمية الصناعة والتجارة جاء ربطا بالحالة السياسية فقط، إذ يوجد روابط أخرى اجتماعية واقتصادية وأمنية تمتد لتشمل خلق وظائف وجذب استثمارات. لكنني أردت تسليط الضوء على أهمية القطاع الخاص في تمدد المجالات الحيوية للدول وأثر ذلك على القرار السياسي. وعلى الرغم من محاولات منظمة التجارة العالمية ضبط العلاقات الاقتصادية ومنع التأثيرات السياسية من الإخلال بموازينها، إلا أنها لم تنجح نجاحا كاملا في هذه المهمة، حيث في الحرب التجارية بين أمريكا والصين ضربت بقوانين التجارة عرض الحائط. وفي أزمة كورونا أيضا وصل الأمر إلى أن بعض الدول قامت بسرقة شحنات الأدوية والمستلزمات الطبية كانت في طريقها إلى دول أخرى. فالمكانة الاقتصادية وما تخلقه من تمدد للمجالات الحيوية
حق مكتسب لكل دولة ذات سيادة وداعم الرئيس لقراراتها السياسية. يمكن القول أن السعودية اليوم وضعت قدمها على أولى خطوات ال1000 ميل، وستقطعه في فترة وجيزة بسبب الإمكانات والموارد الطبيعية والبشرية، وقبل ذلك الإرادة السياسية الجادة والحازمة لتحقيق ذلك. هذه حرب السعوديين، هذه حربي اللي أخوضها شخصيا، ولا أريد أن أفارق الحياة إلا وأرى الشرق الأوسط في مقدمة مصاف العالم، وأعتقد أن هذا الهدف سوف يتحقق 100%. الله يعطيك طول العمر يا سيدي. إلى ملف آخر، معي أنا كريستوف.